اوعى اللعبة الجديدة. النهاردة هنلعب لعبة Death Stranding، مش عارف عنها الصراحة، بس يلا بينا. انا شفت حتة كده من اللعبة. صعب يابا صعب، احنا بتوع الصعب كله. خلينا نص كبير علشان ايه يبقى باين كده. يعني ايه يا جدعان لعب عشان تنزل ولسه شاحن النت تاخد 5 ساعات؟ انا مش فاهم، او اكتر كمان. مش بشغلت الكمبيوتر وقفلت الشاشة ورحت نايم سبتها. بس اللعبة هتعجبكم. 12/5 اهو تاريخ ميلادك. ايوه واحد نفس اعلى بالنسبة للمولودين اثناء فترة ابراج مثل السرطان والحوت وكيتس. انا مش فاهم حاجة، مش مهم. ايه ده، وانا على القمر ولا على البحر ولا فين؟ ايه ده؟ كان الحبل والعصا اثنين من اقدم ادوات البشريه. استخدم الحبل لجلب الخير لنا والعصا لابعاد الشر عنا. كاننا من اول الاصدقاء لنا وقمنا باختراعهما. حيثما كان هناك ناس كان هناك حبل وعصا من نوى لكابو. Once there was an explosion, a bang which gave birth to time and space. Once there was an explosion, a bang which set a planet spinning in that space. Once there was an explosion, a bang which gave rise to life as we know it. And then came the next explosion. هي تقريبا قصة اللعبة زي ديترويت كده، حاجات في المستقبل تقريبا. ده استنتاج، انا ما اعرفش قصة اللعبة صراحة. انا شفت اول حتة بس، بشوف الجرافيك والحاجات دي. انا ده ولا ايه؟ اوعى ايه بقى. انا افتكرت حمام عامل دماغ. ايه ده؟ يا هو عطوبة. نزل واحد.
في ايه؟ ايه ده؟ خد عادي يا اسطى، خدت الشر وراح. انا كده هبتدي العب. يلا استرجع شحنتك او اسرع على ملجأ من الامطار. ده وزني ده مكسبش. انا استنى، دي حاجة وقعت مني يعني. اللي انا عملته ايه؟ انا بتحاسب ولا ايه ده؟ والنفس تمام ولا ايه ده؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ هو ايه اللي حصل؟ مش فاهم. مش فاهم حاجة. المفروض امشي ازاي؟ طب ايه بقى؟ ماسكة اتنين؟ نروح لهم ازاي؟ اوه اوه اوه، استنى استنى، راح فين؟ خد استنى، وحياة ابوك يا كابتن مات، وقعت وحياة ابوك ما تعمل حاجة. استنى وحياة ابوك، وحياة ابوك. وانا همشي ازاي؟ طريقة تجري يا اسطى. ما بلاش، شكلي في حاجة جوه. اوعى يابا سام. نورمان رايدر ريدس، مش عارف. حكاية كان معنا اتنين بس ومكان واحدة. اوعى. تطلعش وراها بقى، متبقاش عبيط. ايه ده؟
ايه ده؟ ايه ده ايه ده؟ ان هي هتحاول سبايدر مان ولا ايه؟ في ايه ايه ده؟ يا نهار اسود ايه ده؟ الحق الزلمة طلع مجرم. ايه ده؟ هياخد الحاجتين دول بقى. لا ده جاي لنا. ايوه ايه بقى ده؟ مين؟ هما كام واحد ولا ايه ده؟ ولا هو واحد ولا ايه ده؟ كام واحد هم؟ ايه ده؟ في اربع اشكال فوق. اختفى كده.